السلام الدراري. في هذا الفيديو هذا غادي نحسبوا هاد الانتيغرال دوبل. لا فونكسيون هي راسين ديال اكس كاري بلس y كاري. جانتيغر سور لو دومين دي ديال ديفيني بار x y à partir de r carré x carré plus y carré moins 2x inférieur à 0. دونك اول حاجه نحاول نرسم الدومين ديالي باش نعرف علاش كنانتيغري شنو هو الدومين اللي خدام فيه. هنايا تتبان لكم بان هادي راه غير ليكواسيون ديال الديسك او ليكواسيون ديال السيركل. غادي نزيد واحد باش نكملها هنايا. غادي تعطيني x moins 1 au carré plus y carré égale à 1. دونك هذا راه هو الديسك دو رايون 1 0. السونتر ديالو 1 0 رايون 1. غادي نرسمو 1 0 هذا هو السونتر والرايون ديالو هو هذا، وقال لك انفيريور ا 0. انفيريور ا 0 يعني لداخل. الا خديت هنايا هاد البوان 1 0 عاودتو هنايا غادي يبقى نيجاتيف. دونك هاد البارتي اللي فيها هاد البوان هذا راه نيجاتيف. دونك انا خدام على هاد الديسك هذا، وعندي لا فونكسيون سيميتريك اكس كاري بلس y كاري راسين. دونك غادي ندوز بلي كوردوني بولار. كندير شونجمون دو فاريابل x ايغال r cos θ y ايغال r sinus θ، وغادي نشوف r و θ فين كيفاريو. الا عوضت هنايا x كاري بلس y كاري راه هي r كاري انفيريور 2x هي 2 r cos θ. نسامبليفي ب r هي 2 cos θ. Donc عندي هنايا r بين 0 و 2 cos θ. و pour que cette écriture ait un sens خاص عاوتاني 2 cos θ يكون supérieur 0. علاش؟ لان الكوس راه تيكون بين موان 1 و 1، راه ماشي ديما كيكون supérieur 0. دونك خصني نزيد هاد الكونديسيون هادي cosinus θ supérieur 0. دونك θ appartient de moins pi sur 2 pi sur 2. إذا شنو اللي عندي؟ إلا وضعت هادي اف دي اكس إيكغيك غادي تولي عندي هاد الانتيغرال هادي باردون أنايا نفرق. غادي تجيني جانتيغر ار أو تيتا بعدا من موان بي سور 2 بي سور 2 و ار من 0 ل 2 كوس تيتا. و هنايا هاد لا فونكسيون هادي غنعوضها اف r cos θ r sinus θ. نكتب لكم الفورمول. وهاد لا فونكسيون في تنضربو عاوتاني هنايا في الديتيرمينون ديال جاكوبيان ديال في اللي هو يكون r، وعاد كندير دي ار دي θ. حيت هاد الترانسفورماسيون هادي خاصها تكون ديفيومورفيزم، خاصها تكون بيجيكتيف. هادي نحسب هنايا هاد في هادي نحسب ليها الجاكوبيان ديالها. شحال يجينا هنايا cos θ sinus θ moins r sinus θ و r cos θ. غادي نضرب هنايا تجيني هي r supérieur 0 différence 0 دونك ديفيومورفيزم. و هذه هي هنايا الديترمينون ديال هذا هو هاد r هذا هنايا دي r دي θ. راه شوفوا الدراري هاد r دي r دي θ اللي كتزيدو في الاخر المهم كاينه هاد دي ار دي θ حيت كنانتيغري بارابور ل ار و بارابور ل θ، ولكن هاد ار هذا راه ديتيرمينون ديال الجاكوبيان ديال هاد الترانسفورماسيون هادي اللي كنديرو. راه اللي درنا شي ترانسفورماسيون اخرى راه خصنا نحسبو الديتيرمينون ديالها ونخشيو هنايا. وهادي هانتوما الا عوضتوها راه تجيكم ار. ايوا صافي دابا راه غادي تحسبو نيشان. دابا غا الكالكول عندي هنايا الانتيغرال من بي سور 2 بي سور 2 باردون هنايا 0 2 كوس θ ار كاري دي ار دي θ. المهم ليكواسيون ديالي ولات هي هادي باردون الانتيغرال ديالي ولات هي هادي. فهمتوا الدراري من جبنا هاد الشونجمون ديال درنا شونجمون دو فاريابل اكس ايغال ار كوس θ و y ايغال ار سينوس θ. علاش؟ لان لاحظت بان كنانتيغري على الديسك، وهنايا باش نجبد لي بار كنت عوضت هنايا اكس ب ار كوس θ و y ب ار سينوس θ. خرجت ليا هنايا ار انفيريور 2 ار كوس θ.
و ار بوزيتيف باردون يعني مكانش حيت سامبليفيت بيه نشوف وهي هادي. وكنعرفو بان الكوس راه ماشي ديما تيكون بوزيتيف، الكوس راه يقدر يهود حتى الموان. دونك باش يكون هاد الكتابه هادي عندنا هنا راه كنزيدو واحد الكونديسيون دو كوس تيتا سوبيريور زيرو. دونك كوس تيتا سوبيريور زيرو، دونك تيتا ابارتيان بوان بي سور دو بي سور دو. ايوا صافي عوضنا هنايا. هادي عطاتنا ار ديال ديتيرمينون جاكوبيان دي ار دي تيتا. هذيك ار دي تيتا اللي كتزيدو كنتو كتشرحوها في الفيزيك، كتقولوا ودي الا كان عندنا مثلا السيركل هكا، عندي مثلا هنايا ار ياك، الا كانت عندي هنايا واحد الفارياسيون صغيره دي ار، راه هاد الفارياسيون اللي كتكون هنايا كتسمى هنا الزاويه دي تيتا. هذا شنو كيتسمى؟ كتسموه ار دي تيتا، باش كتحسبوا وكتقولوا بان هذه راه هي ار دي تيتا. وفعلا راه داكشي راه صحيح، ولكن في التيوري راه من كنديروا ديك الترانسفورماسيون كنجبدوا الديتيرمينون جاكوبيان اللي تيعطينا في هذه الحاله هذه هي ار. المهم جو فيرم سيت بارونتيز، غادي نزيد موان بي سور 2 بي سور 2 هي ار 3 سور 3 0 2 كوس تيتا دي تيتا. غتعطيني الانتيغرال من بي سور 2 بي سور 2. غادي نعوض هنايا نلقى 8 سور 3 كوس 3 تيتا دي تيتا 8 على 3 موان بي سور 2 بي سور 2 كوسينوس 3 تيتا دي تيتا. وهنايا دابا هاد كوس 3 تيتا كوس لا بويسونس 3 راه باش نانتيغريه خاصني لينياريزيه بحال دوك لي ميثود اللي كنتو كتشوفو في الباك وفي الاس دي. غنديرو واحد الرابيل كيفاش غنلينياريزيو هذا باش يجينا سهل في الانتيغراسيون. عندكم كوس تيتا تنكتبوها على الشكل ديال او اي تيتا بلس اكسبونونسيال موان اي تيتا سور 2. دونك كوس 3 لا بويسونس تيتا هي اكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال موان اي تيتا لا بويسونس 3 سور 2 لا بويسونس 3. غادي نديفلوبي هادي غتعطيني اكسبونونسيال 3 اي تيتا بلس 3 اكسبونونسيال اي تيتا بلس 3 اكسبونونسيال موان اي تيتا بلس 3 اكسبونونسيال موان 3 اي تيتا. لا باردون هادي 3 ما كايناش، انا ولفتها. دابا نجمع اكسبونونسيال 3 اي تيتا مع هادي موان اكسبونونسيال 3 اي تيتا، وهادي نعطيها ديك جوج ديال هادي لتحت باش تعطيني كوسينوس 3 تيتا، ونخرج هنايا 1 على 4 بلس 3 سور 4 اكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال موان اي تيتا سور 2. وشوفوا مزيان هاد الفورمول هادي من تكون هنا اكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال موان اي تيتا باش نقسم على جوج هادي كوسينوس تيتا. هنا عندي اكسبونونسيال 3 اي تيتا بلس اكسبونونسيال موان 3 اي تيتا على جوج. ايوا باغ انالوجي هادي غتعطيني كوسينوس 3 تيتا، وهادي خلاص غتعطيني كوس تيتا هي 1 على 4 كوسينوس 3 تيتا بلس 3 سور 4 كوسينوس تيتا. ايوا دابا غادي نعوض ونكمل الانتيغرال ديالي. هي تعطيني 1 على 4 كوسينوس 3 تيتا بلس 3 سور 4 كوسينوس تيتا دي تيتا. الانتيغرال ديال هادي هي 1 سور 12 سينوس 3 تيتا بلس 3 سور 12 سينوس تيتا. وغادي نعوض هنايا بين بي سور 2 او موان بي سور 2. صافي الدراري هنايا عند 8 سور 3 راها خارجه، غادي نشد هادي نعوضها بي سور 2 وغندير الموان ونعوض موان بي سور 2 وغادي نلقى الريزولطا ديالي. الدراري شوفوا معايا دابا الدومين هذا عندي دي ديفيني باغ اكس سوبيريور 0 y سوبيريور 0 x كاري سور a كاري بلس y كاري سور b كاري انفيريور a. هادي عندي واحد البارتي ديال الإليبس نحاول نرسمها. غادي تجي بحال هكا
انا ما عقلش الصراحه بالضبط كيفاش تتكون فين هي ا وفين هي بي، تتكون بحال هكا. وقال لك اكس سوبيريور لزيرو ايكغيك سوبيريور لزيرو، دونك كناخدو غير هاد البارتي اللي كتكون اكس سوبيريور و ايكغيك سوبيريور. واخا هنايا غادي نحاولو نانتيغريو غير على واحد، نحسبوها السيرفاس، واحد دي اكس دي ايكغيك. دابا هنايا غنشوفو الا شونجمون دو فاريابل خصنا نديرو. هنايا لاحظتو شونجمون ديال الفاريابل غادي نتانسبيراو من السيركل. غادي نوضع هذا من تيكون عندي السيركل هنايا اكس كاري بلس ايكغيك كاري انفيريور ل 1، تنوضع اكس ايكال ار كوس تيتا و ايكغيك ايكال ار سينوس تيتا. دونك انا نشد هاد الاكس على ا، غادي نوضعو هو ار كوسينوس تيتا، و ايكغيك على بي هو ار سينوس تيتا. غادي تجيني اكس ايكال ا ار كوسينوس تيتا و ايكغيك ايكال ا بي ار سينوس تيتا. واخا هنايا من نبغي نانتيغري مثلا على واحد، واخا نشوفو الفارياسيون ديال ار. الى عوضتي هنايا راه ار غادي تجي كتفاري ما بين 0 و 1 ياك، و تيتا كتفاري من 0 ل بي سور 2. ها هي تيتا كتمشيها من 0 ل بي سور 2، ما كتكملش الدوره، كتوقف هنايا 0 بي سور 4 بي سور 2. واخا هنايا من 0 ل 1 هادي ار، هادي 0 بي سور 2، تنانتيغري على واحد ما كاين حتى مشكل. ولكن هنايا راه ماشي غنانتيغري ندير ار دي تيتا، راه خصني الجاكوبيان، راه تنضرب في الديتيرمينون الجاكوبيان ديال هاد الترانسفورماسيون فين اللي درت، وعاد كندير دي ار دي تيتا. ايوا خصني نقلب على الجاكوبيان. شتي في الحاله الاولى هاد الجاكوبيان هذا لقينا هو ار، لان معروف من تنديرو اكس ايكال ار كوس تيتا و ايكغيك ايكال ار سينوس تيتا، دونك من كنخدمو بلي كوردوني بولير راه معروف داك ديتيرمينون كيكون هو ار. ولكن في هاد الحاله هادي راه خصنا نقلبو عليه كاع، ولا خصك تبينا بعدا هذا بان لا ترانسفورماسيون راه بيجيكتيف راه ديفيومورفيزم، وباش تبينو ديفيومورفيزم كنخدمو لانفيرسيون لوكال. هادشي كاين في التيوري ماشي مشكل، حنا ما علينا. المهم نعطيكم اللاصق كيفاش كنديرو هادشي. هنايا لا فونكسيون هادي عندك في ديال ار تيتا اسوسي ا ار ا كوس تيتا و ار بي سينوس تيتا. نحسبو ليها الجاكوبيان ديالها، غتعطيك هنايا ا كوس تيتا بي سينوس تيتا، هنا موان ار ا سينوس تيتا ار بي كوسينوس تيتا. هي غتعطيك ا ار بي وهادي راه ديفيرون زيرو، حيت او بي راهم في الدينوميناتور راه ديفيرون زيرو، و ار بيان سور راه ديفيرون زيرو. هنايا تعطيني الانتيغرال من 0 ل 1، 0 بي سور 2. الديتيرمينون ديال جاكوبيان شحال هو ا بي ار و دي ار دي تيتا. وهنايا غادي نانتيغري غادي تعطيني شنو، المهم ا بي غادي تخرج كونستونت، هنايا تعطيني ار دي ار وهنايا دي تيتا. هي بشحال تعطيك ا بي بي سور 2. دونك ديما نهبطو هاد الدراري البعد، راه هذاك في الاخر تنديرو دي ار دي تيتا و ديتيرمينون جاكوبيان. راه مين توصلوا ان شاء الله في التيوري المهم من هنا شهر ولا شي لعبه، راه غادي تفهموا مزيان بان من كنديروا الترانسفورماسيون هذه خصها تكون بيجيكتيف، خص يكون ديفيومورفيزم. وهنايا حدا دي ار دي تيتا راه كنضربو في الديتيرمينون الجاكوبيان، راه كاينه الفورميل كتبها انتيغرال دوبل شونجمون بولير ولا شي لعبه، غادي تخرج لك الفورميل في الانترنت. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هادشي، وتبارك الله عليكم.